السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو الجديد. اليوم غادي نهضروا على موضوع مهم بزاف، كيفاش تبغي اكثر انسان مهم في حياتك، اكثر personne مهم في حياتك، كيفاش تجددي مع هذيك العلاقة ديال الحب والاكثر انسان خصك تهتمي به. شكون هو؟ هو راسك بطبيعة الحال. كيفاش تبغي راسك؟ ديما كنسمعوا بداك ال self love، كيفاش تبغي راسك، بغي راسك، تهلاي في راسك، chouchoutez راسك. ولكن واش بصح فاهمه المعنى الحقيقي ديال ال self؟ قبل ما نبداو، قبل ما نشرح لك كتعني، خلي لي في commentaire دابا شنو نتيا فاهمه بعدا من حب الذات. après انا غادي نحاول نشرح لك كيفاش انا فهمته، ال processus اللي دزت منه من A jusqu'à Z، وكيفاش فهمت هذا المعنى اللي ما عمر سمعتيه في شي بلاصة اخرى. اكبر كذبه كذبوا علينا من قالوا لينا بلي تبغي راسك هو انك تسامح راسك sans limite، تشري راسك اللي بغيتي، تهلا في راسك، ما فيك ما دير شي حاجة ما ديرهاش، باغي دير شي حاجة اللي ما مزياناش ديرها. مهم انك زعما كتبغي راسك، يعني كدير ليه خاطر، يعني بحال شي ولد صغير اللي قال لك انت كتنوض وكطب. للاسف الحقيقة حاجة واحدة اخرى. self love هو انك شي مرات تقول لا واخا ما قادش تقولها. self love هو انك تاخدي واحد décision اللي ما مرتاحاش فيها وتبكي على داك la décision، ولكن حيت كتبغي راسك كديري داك la décision. هذا هو الفرق. self love هو انك تبعدي على الناس اللي ما كترتاحيش معاهم واللي هي حيت مولفاهم كتبقاي معاهم. الا شتي راسك هادشي اللي كنقول دابا كديريه، عارفه راسك راك ما كتبغيش راسك وهي كتكذبي على راسك. الا كنتي جالسة في شي مجمع وبقيتي جالسة واخا حسيتي براسك ما مرتاحاش، واخا حسيتي براسك حشاو ليك الهضرة كما كنقولوا بالدارجه، واخا حسيتي براسك inconfortable وبلي l'énergie ديالك معاهم ما موالماش وبقيتي، عارف راسك لالا félicitations، ما كتبغيش راسك. الا بقيتي في شي relation اللي نتيا مظلومة فيها، كتعايري فيها وكتبقاي في ديك la relation، félicitations مرة اخرى، ما كتبغيش راسك. الا كنتي فوق ما دخلتي لشي بلاصة وبقيتي مع اي واحد ديري بحال ديك الشوفه بحال هكا، سمح لي، ما كتقديش تهزي في بنادم الشوفه، كل مرة تقول ليه على اي حاجة بسيطة طلبتيها سمحي لي لا لا سمحي لي، سمح لي سيدي، سمح لي، ما عرفتش، تهضري بواحد الصوت منخفض وزعما راكي كتحشمي وراكي cute ولا ما عرفت شنو كيجيب لك راسك، عارفه راسك لالا félicitations، ما كتبغيش راسك. واحد الحاجة ما كنردولهاش البال، الا كنتي كتقولي بزاف هاد الكلمة تاع ميرسي، اي واحد دار معاك حاجة بسيطة كتقولي ليه شكرا، merci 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 beaucoup merci beaucoup merci beaucoup، ديك الكلمة بالزايد بواحد الطريقة ماشي زعما نتيا ماشي polie، راك فتي la politesse لهيه وليتي كتقوليها. شنو كتبين؟ كتبين psychologiquement بلي طاقة الاستحقاق ديالك منخفضه، ما كايناش كاع. كتولي كتقولي ديك الكلمة بواحد الطريقة كيولي la posture ديالك وكيفاش كتهضري كتكون ضدك، فعارفه راسك ما كتبغيش راسك ومازال ما عاطيه راسك ديك القيمه. حيت انك تبغي راسك هو تعطي راسك حب الاستحقاق، تكوني عارفه القيمة ديال راسك، عارفه مع من خصك تجلسي، عارفه مع من خصك تهضري، عارفه مع من خصك تكوني في une relation amoureuse، عارفه، حيت فهمتي بحال قلتي عندك واحد الكنز عارفه القيمة ديالو، ما غتجيش وتحطيه فين ما مشيتي، ما هادي خصك تخبئيه. donc la même chose كيفاش كنتعاملوا مع راسنا. دابا غادي نعطيكم l'exemple ديالي كيفاش انني فهمت بلي انا ما كنتش كنبغي راسي في واحد الوقيته، كيفاش تحولت من هنا لهنا. كنت انا ديما كنسمع هاد الكلمة ديال self love، بغي راسك، تهلاي في راسك، ديري les masques، تهلاي في الشعر ديالك، ديري self care، hair care، skin care، هادشي كامل كان كيسحب ليا بلي هادشي هو نبغي راسي. كنت ديما كنسمعها، فانا في بالي بلي الا تهليت في راسي، مشيت شريت لي احسن les masques، مشيت درت لي احسن traitement، مشيت تهليت في راسي، راسي قال لي عافاك هدى هي جلسي اليوم ما ديري والو، هادي نجلس وهادي نرتاح وغنقول نستاهل انني نرتاح. هو بصح كنستاهلو نرتاحو، ولكن في حدود، ماشي كتبع راسك، حيت راسك بحال قلتي شي مرات بحال شي دري صغير اللي كيوجهك على حسب الرغبات ديالو شنو باغي، ماشي على حسب شنو la version ديالك في المستقبل كتطلب منك انك تكوني. كان كيسحب لي بلي هادشي هو انني نبغي راسي، كان كيسحب لي انني نقدر الناس الاخرين ونحترمهم بزيادة على راسي انا، هو انني راني ظريفة. وانني زعما كنبغي راسي حيت كنتعامل مزيان وظريفه مع الناس كاملين، l'entourage ديالي كلشي كيقول ديك البنيته اللي عمرها دار ظريفه. ولكن لا، حيت من كتجي تحط الناس فوق منك كتكون داك الاحترام الزايد، كتشوفهم بحال هكا كما كنت شي مرات كندير مع شي ناس. فهاد الشيء راه كيعبر على انني الاستحقاق ديال راسي كما قلت لكم ضعيف. كنت ديما كنحاول انني نلقى العذر للناس، انني نفهم الناس وما كنفهمش راسي. كنحاول انني نقول مسكينه ما كانش ناوي يديرها بحال هكاك، يمكن انا غلطه، خليني نعطيه فرصة واحدة اخرى، خليني نعاود نفكر في le sujet. وكنبقى نعطي بزاف في les relations، كندير le maximum ديالي، مع ان داكشي اللي كيوصلنا من الطرف الاخر ماشي هو داكشي اللي كنعطي انا. فواحد النهار حتى كنضربني الفيقه وكنمشي نقلب شنو هو المفهوم تاع انني نبغي راسي. مشيت كنقلب كيفاش نفهم واش الاستحقاق عندي طالع ولا ما طالعش، كيفاش نعرف واش انا كنحترم راسي بعدا. فبديت كنشوف باللي donc ما كتواخديش من واحد الانسان ولا من واحد la relation كيما بغات تكون، ما كنهضروش هي على les relations amoureuses، كتاخدي قل من داكشي اللي انت كتعطي، التوازن ما كاينش، ال balance ما كايناش. donc stop it. البنات، نهار فهمت اللي نبغي راسي هو انني ما نسمع ليهش ديما، هو انني ندير داكشي اللي خصو يدار، هو انني نكون disciplinée مع راسي، هو discipline. بالنسبة لي انا، الا قلتوا لي في كلمة واحدة شنو هو ال self love، هو ال discipline والاستحقاق، جوج كلمات، discipline وتعطي راسك داكشي اللي كيستحق. discipline هو انك دير داكشي اللي عارفه راسك راه مزيان وماشي هي كتبع راسك. بحال هادي انا كنطلب من الناس انهم يحترموني، ولكن انا ما كنحترمش راسي اصلا، انا ما كنحترمش راسي وبغيت الناس انهم هما يحترموني. ديالك وكيفاش عباد الله كنبغيو اننا الناس يحترمونا، يوفيو بالوعود ديالهم، يعطيونا داكشي اللي كنبغيو، يتهلاو فيك، يبغيوك، يشوفوك بواحد النظرة زوينه، وانت مع راسك ما كديريش داكشي، انت مع راسك ما كتهضريش مع راسك مزيان. شي مرات كيجي واحد الصوت، كتبغي ديري شي objectif، شي rêve، كيجيك واحد الصوت كيقول لك انت ما تقديش، لا ما ديريش هادي. هذاك الصوت خصك تقولي ليه يسكت، حيت داك الصوت ماشي هو داكشي اللي انت باغا توصلي ليه. داك الصوت خصك ديما تبقاي تسكتيه وتعرفيه فوقاش كيهضر. اللي كتعطي راسك، كديري un programme ما كتوفيش به، كيفاش بغيتي الاخرين يعطوك داكشي اللي انت مازال ما عندك؟ داكشي اللي كتبغي كيجيك في الوقيته اللي كتكوني انت مستعدة انك تستقبليه، في الوقيته اللي انت كتحترمي راسك، داكشي كيبدا منك انت. حبسي عافاك انك تبقاي تناقشي les limites ديالك مع الناس. les limites ديالك واضحين، يعرفوهم الناس من الدقة الاولى، من كما كنقولوا من نهار الاول يموت المش. مين كنعرف les limites ديالي كيعرف الاخر les limites ديالو، les limites ديالي عليه. فكتكوني محترمه راسك في واحد ال relation متوازنه، relation صحية كما كنقولوا، ماشي toxique. ال self love عرفتو كيجبد بزاف ديال المواضيع ونقدروا نهضروا عليهم في فيديوهات اخرين باش ما نطولوش هذا الفيديو هذا. ولكن اللي خصك تعرفي واللي خصك تامني به وديريه هنا هو ان هاد ال self love كيطلب منك انك ديري des concessions، انك كنشوف خفت لا يحبس التليفون، انك تخلي على شي حوايج. بطبيعة الحال باغا تاخدي واحد décision كبير في حياتك، واحد décision اللي انت ما مولفاش كديريه، كتخرجي من ديك la zone de confort، كيطلب منك انك تبعدي على ناس، تغربلي ليا الناس اللي ما كيفيدوكش، اللي ما كيحترموكش، اللي كتجلسي معاهم كما قلت لكم انت ما مرتاحاش، l'énergie ديالك ما متفقاش مع l'énergie ديالهم، واخا تبقاي بوحدك. المهم هو انك انت تحيدي في l'entourage اللي كما كنقولوا كيهبط بك لتحت. donc هاد ال self love يقد انه يخليك دير des décisions كما قلت لكم اللي تبكي عليها، انك تفقدي ناس، انك تبعدي من les habitudes اللي كنتي مولفه كديري، انك تشونجي. mais هاد le changement bien sûr كما قلت لكم في الفيديوهات اللي قبل كيجي شوية بشويه، ما كنديروش un changement ديال 100% في الاول د العام ولا من البارح لليوم ونبغيو حياتنا تتبدل، راه ما يمكنش. كيطلب منك، وهذه اكثر جملة سمعي مزيان، كيطلب منك انك تخلي على version القديمة ديالك، انك تخليه بحال تقولي على واحد الجزء منك اللي ولف ديك الراحه، مولفين داك الشيء، باش يخرجوا منه بحال شي مجهود كبير خصهم يديروه. وخصك بعدا تعرفيه. une fois كنعرفوا المشكل فحنا عرفنا الحل. في بالك كما كنقول لكم ديما. تبغي راسك ماشي هو انك تكوني انانيه. انا في واحد الوقيته من فهمت هذا الحب ديال الذات، بداو الناس يقولوا لي انانيه، تبدلتي. ديك الهضرة عاوتاني هاد الشخص في فيديو اخر، تبدلتي، ما بقيتيش كتبغي تخرجي، مالكي، شو واقع، وليتي كتبغي راسك بزاف. شتي نهار يقولوا لك الناس كتبغي راسك بزاف، عارفه راسك راكي وصلتي، ولكن bien sûr في le bon sens، وصلتي لهذا المفهوم نتاع حب الذات مع الناس اللي ما يصلحوش ليك ومع راسك، مع les habitudes ديالك، انك وليتي كتهتمي بالوقت ديالك. الوقت ديالك عندك مهم بحال الفلوس، حيت اصلا الوقت هو فلوس. مهم بزاف بزاف البنات ديال الحوايج. قولوا لي الا بغيتو شي موضوع في هادشي اللي جبت كامل نهضروا عليه مرة اخرى en détail، خلوه ليا في les commentaires. donc باش نساليو، الا بغيتك تعقلي لي على حاجة وحده، ديما كنمشي معكم بحاجة وحده، حاجة وحده من هاد la vidéo، فهادي نقول لك هو ان ال self love ماشي هو تقولي راسك كنبغي راسي، كنبغي راسي، كنبغي راسي وطبطبي على راسك. هو انك تعاملي مع راسك بحال كيما كتعاملي مع شي واحد عزيز عليك. درتي شي غلط، ما تلوميش راسك لديك الدرجة ديال تهبطي من راسك. غلطتي شي نهار، هتسامحي راسك، ولكن في حدود انك تحترمي راسك، انك تعاملي معاه، تعطيه قيمة وتبغيه bien sûr. relation، اطول relation هتعيش في هذه الحياة كاملة هي مع راسك، ف bien sûr خصها تكون صحيه. خصك تعاملي معاها بحال كتعاملي مع شي انسان اخر، بالمعنى ديال le respect، discipline، وداكشي كامل اللي هضرنا عليه في la vidéo. فبغي راسك وبغي راسك بزاف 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 بزاف. وتا انا كنقول لك كنبغيك حيت بقيتي حتى الاخر، وهادي تحاولي انك تبدلي من حياتك واخا 1%، واخا تدي معاك معلومة وحده وتطبقيها من هذا الفيديو. السلام عليكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.